السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بالف خير وعلى خير وتكونوا في احسن حال. اذا بالنسبة للوصفه ديال اليوم، ان شاء الله غنشارك معكم واحد الطاجين او غندير واحد المريقه في الطاجين ديال الحوار. هذا الحوار اللي كيكون طاجين غارق كما كتشوفوا على اليمين ديالي، وغندير فيه الخضره، نديرو بالدجاج وبالخضيره. الخضيره عندي غير خيزو وعندي البطاطا وعندي جلبانه وعندي البصله والربيع والثومه. يعني اول حاجة البنات شنو غنبدا معاكم؟ غنبدا معكم بديك البصله. هنا البصله خضاريه عندي تقريبا، البصله تقريبا، شنو نقول لكم البنات، مشيت للسوق عرفتي تفاجئت بالاسعار. يعني البصله العادية ولات دايرة 8 دراهم، 9 دراهم. غير اش نقول لكم، الله يصاوب وصافي، والله يسر لينا الامور يا ربي، وزعما يبعد علينا هذا الغلاء، والله ينزل العفو من عنده يا ربي. خديت هنا كيلو ديال البصله غير هاد الخضاريه هذه ب5 دراهم حتى 6 دراهم. شديتها هنا قطعتها البنات، يعني قطعتها هكا شلطتها يعني بهذا الشكل كما كتشوفوا. اش نقول لكم، هاد الانية ديال الحوار او الطاجين، هو ماشي طاجين، هو شكل الحوار، يعني شكل طاجين غارق كيديروا فيه الناس القدام الحريره، كيديروا فيه هادشي ديال البصاره، كيديروا فيه شي حاجة اللي الحسوه، يعني اي حاجة سائله كيديروا فيها. وكاين اللي كيدير فيه حتى سميتو حتى طاجين اللي بغى يدير فيه الخضرة بحال هكا، كتجي صراحة زوينة بزاف، يعني بحال كيعوض لنا الكوكوط، ولكن هو صحي على الكوكوط يعني بألف درجه. هنا كما كتشوفوا كيسميوه الناس هنايا الحوار، هذه الكلمة اللي كنعرف انايا، غير مؤخرا سولت عليه قال لك كيسميه الحوار. هنا كما كتشوفوا شديت هذاك الحوار، درت فيه الثومه، عندي 3 دروس ديال الثومه، وشلطت هذاك البصله درتها لتحت. هنا خديت واحد الفخيط ديال الدجاج، كنت خايده الدجاجة تما، غسلتها وخليتها كتستقطر من الصباح، يعني تقريبا نص نهار كامل وهي كتستقطر. صافي حيدت فخيط منها ودرتو. هنا غنضيف التوابل، درت هنا الملحة، يعني العطريه ديال الطاجين اللي كتجي زوينة وكيجي طاجين فيها زوين وبنين ومتشبعوش منه. درت هنا البزار، ما نقيدكمش بالمقادير اللي كنقول، ولكن على حساب كل واحد وشحال شحال ديال الخضرة غيدير ولا شحال ديال الدجاج غيدير ولا شحال على حسب افراد الاسرة. درت تما خرقوم بلدي والملحه سكينجبير والبزار، وغنضيف هنايا تقريبا نص معلقه صغيرة ديال التحميره. ما تكثروش التحميره باش ما تجيش طاغية اللون ديالها ولا البنه ديالها. عندي هنا راس معلقه ديال القرفه، غير راس كما شفتوا، انا درت ربع معلقه ورجعتها، يعني درت راس معلقه على حساب القرفه كنديرها، حيت لا كنت دايرة جلبانه وخيزو كندير شوية القرفه باش حيت جلبانه وخيزو حلوين، ضروري القرفه، حيت القرفه كتجي مع الحلاوة باش كتخرجني داك الحلاوة من خيزو من جلبانه. هنا كما كتشوفوا صافي كنخلط هذاك الشيء وكنحطو فوق البوطه، كنخليه يتقلى مزيان داك الشيء ويندمج فيما بعده. هنا كناخذ هنا الربيع كنقطعو، يعني غادي نحاول انني نقطعو كما كتشوفوا، يعني التقطيعه ديال الربيع عادي كاع كنعرفوا، راك نتوما كتعرفوا احسن مني. يعني كنشدو داك الربيع كنقطعوه مزيان. بالنسبة لهاد الطاجين البنات تقدروا تضيفوا الخضر اللي بغيتو، يعني تقدروا ديروا خيزو، تقدروا ديروا جلبانه، تقدروا ديروا بطاطا حلوة، ديروا ال courgette، تقدروا تضيفوا ليه الدنجال، يعني اي خضرة عندكم متوفرة عندكم، البسباس دابا دا وقتو، القوق، اي حاجة ديروها. صافي هنا من بعد ما دوزت هذاك الربيع في قطعته، ما بردتش ليا القلب، درت ليه القراده ديال الربيع اللي عندنا يعني اليدوية، وصافي وضفتو للطاجين بحال هكاك باش نشحرو مع داك الشيء اللي دايرة في الطاجين، مع داك الدجاج والبصله وداك الشيء ديالو. صافي هنا درت الخضرة كنقي فيها كما كتشوفوا، هنا خيزو ما كنحيدش ليه القلب ديالو، كنخلي ليه القلب ديالو. علاش؟ حيت القلب ديالو احمر، يكون كان صفر ولا ابيض يعني ما غاديش ما غنخليش، غنحيدو. هنا كتشوفوا عندي كمية ديال الخيزو، هنايا خيزو تقريبا هو اللي رخيص في السوق، تقريبا شي 4 دراهم 3 دراهم، واخا ديك 3 دراهم 4 دراهم ما رخيصاش. المهم بطاطا دايرة 6 دراهم 7 دراهم. الجلبانه البنات ولات ساويه شي اش غنقول لكم شي 12 درهم 13 درهم، كتمشي حتى ل 15 درهم اش غنقول لكم. والربيع حتى هو كنمشي ناخذ ربيع كيقول لك ما كاينش. هنا البنات ضفت واحد 3، يعني كنقول لكم ما كاينش الربيع، ماشي ما متواجد، كيقول لك لا قبطه ديال الربيع كانت ساويه درهم، دابا كيقول لك خذيها بجوج دراهم حيت الربيع ما كاينش. كنا نعرفوا ان الربيع ما كيبقاش في الصيف وفي رمضان، على حساب الطلب كيكون اكثر العرض، يعني كيكون طلب اكثر من العرض. صافي دابا كيقول لك خذي 2 دراهم، الربيع كنعطيو فيه 2 دراهم، غير الله يصاوب وصافي. صافي هنا كما كتشوفوا هنا غادي نخلي داك الدجاج ديالي كيتقلى مزيان. هنا ناقصه عليه البوطه تقريبا، ماشي ناقصه شمعة ولكن متوسطه، يعني باش يلا يتقلى ليا داك الدجاج مزيان. هنا من بعد ما تقلى يعني سديت عليه وخليته على خاطرو. صافي هنا كما كتشوفوا صافي الدجاج راه تقلى مزيان مزيان، وداك البصيله حتى هي دابت. دابا شنو غندير؟ غندير خيزو باش يتشحر ليا وباش ياخذ هذاك البنه اللي كاينه تما في هذاك المرق. ما ديروش على الكاميرا البنات كتمشي وكتجي حيت ال support تهرسات ليا. صافي كما كتشوفوا هنايا كندير هذاك خيزو كنشحرو مزيان حتى هو، نخليه تقريبا واحد دقيقة حتى لدقيقه ونص ما كاملاش، باش كيتشرب ليا هذيك العطريه وداك النسمه ديال البصله وداك الثومه وداك الشيء. صافي une fois كيتشحر ليا شوية حتى هو، صافي كنضيف البطاطا باش زوين هاد الحوار البنات. يعني ملي كديري طاجين كتبقاي تستفي البطاطا وهادي وكتعجبكش التستيفه ديالها، كتعاودي ديري. وبعض المرات الخضرة ما كتبغي ديري كمية كثيرة ديال الخضرة على حساب الافراد وداك الشيء، الا جا عندك شي ضيف ولا شي حاجة كتبقاي تحيري في طاجين كبير ولا هادي. هذا البنات راه شنو نقول لكم، هذا احسن، كيجيني احسن من الطاجين صراحة الله، يعني غارقة وزوينه وثمن مناسب كما قلت لكم. خديتها ب 35 درهم، يعني 35 درهم راه زوينة صراحة، يعني تنفعك حريره. يعني بالنسبة لربعه الناس راه ديري حريره، ديري فيها حسوه، ديري فيها بيصاره كما درت ديك النهار فيديو ديال البيصاره فيها جات زوينة بزاف. صافي كما كتشوفوا انا استفت البطاطا وستفت قطعت هذيك tomate cerise من البداية ديال الفيديو، وانا كنشد ناكل بالوحدة بالوحدة، كديرها شي 6 الحبات تما بقاو منهم مع شي 3. صافي كنرمي جلبانه حتى هي كنديرها وكندير نمرق على نمرق، يعني ما نغطيش الخضرة، ندير غير في النص ديال الخضرة. صافي وكما درت هذاك المزيود ديال الحار يكون مسمومة، يعني خاص تكون ديك الحارة ضروري تكون مسمومة، وهذا النوع ديال الفلفله كتكون حارة بزاف. صافي كما كتشوفوا هنا، وضروري غندير واحد الخويط ديال زيت الزيتون من الفوق، وتقدروا ديروه حتى في الاخر ملي يطيب. صافي كنسد عليه، كنخليه تقريبا واحد 35 دقيقة حتى 40 دقيقة على نار متوسطه، يعني على نار تكون ماشي متوسطه ولكن تكون ناقصه شوية، لا النار ديال اللي كنطيبوا بها الطاجين. صافي وهاد الطاجين ديالي ها هو طا كما كتشوفوا. انا الكاميرا عندي مسكينه سخفانه، كل مرة خاصني نهزها. هانتوما كما كتشوفوا يعني بقى بالمرق ديالو ما وكحش ليا نهائيا. شنو السبب؟ ان خليت العافية مهيله، خليته يطيب على خاطرو. بحال الطواجن نديرو من السبت والحد بالنسبة للعيالات والسيدات اللي خدامات. ايوا بالنسبة اللي ما خداماش ربات البيوت يقدروا ينصبوا مع داك جوية 10 11 بحال هكا، 12:30 راه كيكون الغدا واجد. صافي كما كتشوفوا هنا صراحة كيجي شهوة منه، ما تشبعوش منه البنات والله العظيم، كتجي بنينه والخضره تقريبا كاملة طابت والدجاج طاب. وكما درت انا الدجاج تقدروا ديروه بلاصتو اللحم، تقدروا ديروه بلا لحم، يعني بلا لحم بلا حتى حاجة كما قلت لكم. صافي كما كتشوفوا هذا هو الطبق النهائي. هنايا ما كنبغيش انا المرق بزاف، المهم انا حطيت غير ديك الخضيره. وشكرا لكم والى اللقاء.